أنا كان عندي دائما رأي بموضوع التعامل مع الأحزاب العنصرية هذه. يعني أنا أخالف سياسة الأحزاب الرسمية في السويد التي تريد عزل هذا الحزب بشكل كامل، لأن في عزله بشكل كامل سوف يؤدي ذلك الأمر لتضاعف شعبيته، خصوصا إذا فشلت سياسات الأحزاب الأخرى في تحقيق مطالب الناس. فليس في عزله هنا فائدة عامة كما أرى أنا، إنما الأفضل تقول له تعال ورجينا شو عندك، قدم يلا حل مشاكل المجتمع. هو ما قادر يحل شيء، هو عنده بس مشكلة إنه المسلمين هم سبب مشاكل السويد كلها. هذا ما سياسي، هي ما عنده سياسة كما يجب، ليست عنده. فأنا أرى أنه حصر هذا الحزب مثلا أو الأحزاب هذه بهذا الشكل إنما يؤدي إلى تقويها وقوقعتها ولجوئها إلى أساليب أخرى للتعبير عن رأيها. وإن فشلت كما قلت لكم الأحزاب في تحقيق مطالب الجماهير فسوف تنقلب الجماهير لذلك الحزب، تقول هو عنده الحل وهو ليس عنده أي حل. صحيح أن بعض النقط التي يقولها حقيقة هو مصيب فيها في بعض النقط، أما أن كل سبب المشاكل هي المسلمين فهذا كلام مو صحيح أبدا، لا علميا ولا نظريا ولا تطبيقيا ولا أي شيء. في مشاكل سببها هي سياسات اقتصادية واجتماعية معينة تسير بالبلاد، ليس السبب الإسلام. كلام هذا مو صحيح. على كل حال الذي حصل عندما حرقوا هذا المسجد، إذا كانوا هم من أحرقوه يعني مسجد في إسكلستونا، وتفاعل الشعب السويدي بشكل لطيف، قاموا بتقديم الورود وأغلب الشعب السويدي هكذا. في بعض الناس قلبها مليء بالحقد، وبعض الناس جاهلة، الأغلب جاهل لا يعرف ماذا يقول، هو يريد أن يعلق الأخطاء على شماعة، أي شماعة كانت فيعلقها عليه. المهم اتصلت بنا أخت كريمة، الأخت سحر، الكاتبة سحر أبو حرب، الكاتبة السورية، قالت لي أنا أتمنى لو أستطيع مقابلة هؤلاء حتى أكلمهم. فأخبرتها أنا أنه أولا نحن لا نستطيع أن نقول أنهم من فعلوا هذا الأمر، والثاني أنه يعني في بعض منهم متفهم ويستطيع الإنسان أن يكلمه، وبعضهم منغلق تماما. أخبرني صديقي الكاتب الكبير معتز عندما تواصل مع أحد هؤلاء العنصريين الذين يبثون سمومهم على الإنترنت، تواصل معه عن طريق الإنترنت وجاء إلى السويد لمقابلته. وحين قابله وجده يعيش في كوخ في الغابة ليس حواليه بشر أبدا، يجلس طوال النهار خلف جهاز الكمبيوتر. هو رجل عجوز معزول، ليس له أصدقاء لا من السويدي ولا غير السويديين، حياته كلها بث السم ضد المسلمين. هل هو مدفوع الأجر أم هل هو يفعل ذلك بناء على منطلقات جهل أو منطلقات حقد؟ لا نعلم، لكنه ليس عليه أي عمل. هو يجلس وراء الكمبيوتر ليل نهار ويكذب ويكتب ويحضر ويرمي الزبالة وهكذا. ما هي فائدة التكلم مع هذا الإنسان؟ هو إنسان مريض أصلا، لو ما كان مريض ما هو عايش معزول، لا له علاقة لا مع السويديين ولا غير السويديين، شو ما بده يكون إنسان مريض؟ يعني ربما هؤلاء ليس منهم فائدة. لكن على كل حال الذي أراه أنا أن السياسة الأفضل هي كما قالت الأخت سحر، تعالوا هكذا نمد لكم أيدينا، تعالوا عندنا، قولوا لنا ما وجعكم، أين يوجعكم، أين الألم عندكم؟ هكذا قالت الأخت جزاها الله خيرا. تعالوا أيها العنصريون، تعالوا عندنا، أين وجعكم؟ نحن نداويكم. هنا يوجعك، تعال نداويك. هون في عندك شوكة بإملك إياها، هون في عندك ألم بإملك إياها، أنا بشفي، أنا بداويك، أنا المسلم، أنا بداويك، أنا عندي الدواء إلك، تعال لعندي لداويك، تعال شوفني شو اللي بخبيه، ليش أنت هيك عم تساوي؟ تعال. يعني الابتعاد والمواجهة هيك ما بينفع، بالعكس خدهم بحنيتك، تعال لعنا نكلمك. نحن ما بدنا نساوي حرب وقتال، احنا عايشين بالبلد هاي منعيش معها متواصلين مع الناس، ما بدنا نساوي حرب ونساوي عداء ونساوي اقتتال ونساوي انشقاق. لا، تعالوا لنشوف شو قصتكم، ليش هيك عم تساووا؟ انتم فاكرين احنا المشكلة؟ لا، احنا مو المشكلة، تعالوا نشوف نتدارس احنا وياكم. هكذا العقلاء، يجب علينا نتعامل مع هذا الأمر بعقلانية وبحكمة.
عندنا الدواء، تعالوا عندنا، تعالوا نرى ما الذي يؤلمكم، ما الذي يوجعكم، لماذا تتكلمون هكذا، لماذا تفعلون هكذا، تعالوا جلسوا معنا في المساجد، تعالوا ناقشونا هكذا. لأنه كلما كان ابتعد، كلما كان الجهل أكثر بالطرف الآخر، كلما كانت إمكانية التحامل والأفكار الخاطئة وسوء التقدير وسوء التعامل كل ما كان يزداد أكثر. إذن الطريق هو ليس قطع الصلات، وإنما مد الجسور بالجبرور. يجب أن نمد جسورا، لأننا سوف نعيش في هذه البلد. نحن كثرة الآن، كثيرون مسلمون في هذه البلد، نريد أن نعيش، لا نريد مشاكل واقتتال ومعاملة سيئة، بالعكس نريد أن نكون معاملة جيدة ومعاملة حسنة بيننا وبينهم. إذا لا نقطع الجسور والخيوط بيننا وبينهم أبدا، بالعكس نرمي المراسي ونمد الجسور ونقول لهم تعالوا مروا على الجسور اللي عندنا ونحن نمر للجسور اللي عندكم، نزورهم، نتعاطى معهم، حتى لو كانوا هم بعضهم جهلة. حتى لا نرد الإساءة بالإساءة، لا تردن الإساءة بالإساءة، ادفع بالتي هي أحسن. الله سبحانه وتعالى يقول ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. هذه دعوة لمد الجسور، لزيادة التفاهم، لزيادة الفهم، لزيادة التعامل، لأن اقتتالنا لن يفيد إلا الأعداء الذين يكيدون بنا ويريدون بنا شرا. هناك من يريد بهذه البلاد شرا، ونحن نريد بهذه البلاد خيرا. نعم، هذه بلدنا، هذه سفينة نعيش بها، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضنا يعيش في أعلى السفينة وبعضنا يعيش في أسفل السفينة، فإذا لم نتعاون بين الأعلى والأسفل فخرقنا السفينة، غرقنا جميعا. يجب أن نقول هذا المثال، هذا مثال رسول الله صلى الله عليه وسلم قاله. لماذا لا نقوله لهؤلاء؟ نقول لهم أيها العنصريون، أيها النازيون، نحن نعيش معا رغم أنكم عندكم أفكار خاطئة، ولكننا يجب أن نعيش مع بعض. نحن نعيش في هذه السفينة، إن خرقناها أو خرقتموها غرقت السفينة بنا وبكم معا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا وأن يزدنا علما وأن ينفعنا بما علمنا، والسلام عليكم.